السلام عليكم امهات بنات، مرحبا بكم. اليوم غادي نهضروا على الكركبه والفوضى في المنزل اللي تعاني منها جميع الامهات، واللي كثير من الامهات تحس بالاحباط بسبب هذه الكركبه والفوضى، سورتو اللي عندها الاولاد صغار. ضيق المكان، اللي عندها اماكن ضيقه، اي منزل صغير ولا حاجه كيما هاك. الحاجه الاولى نشوفوا اسباب اللي تسبب لك في هذه الكركبه والفوضى في المنزل. شوفوا هي الحلول اللي ديريها باش تنقصي من الكركبه عندك في الدار. ان شاء الله اليوم يعجبكم السوجي معايا. ما تنسوش ديروا لي لايك واشتراك في القناه. اولا عندك نشوفوا هو السبب اللي يخلي لك الكركبه والفوضى في المنزل. الحاجه الاولى قادر يكون عندك اشياء ماشي مهمه في المنزل، ماشي مهمه، عندك اشياء ما تحقيهاش، ولا كثره الديكورات في المنزل. هذه تاثر في النفسيه تاع الانسان. غادي تولي عندك الغبره بزاف، غادي يولي عندك الفوضى كثيره. واش عندك اماكن وين ديري تخزين الصوالح اللي ما تحتاجيهمش، ما عندكش اماكن تخزين هنا، هذا تاني سبب في الكركبه والفوضى. الحاجه الاولى نديروا الخطوات اللي تخليك تبدي تنظيم هذه الفوضى والكركبه. الحاجه الاولى هي تبدي اي حاجه صغيره في الدار. شوفي الصوالح اللي ما تحتاجيهمش في البيت، كيما درنا داك النهار موضوع تاع الملابس، وريت لك كيفاش ديري تنظمي، سورتو اللي عندها الاولاد، اللي عندها الملابس اللي صغاروا عليهم اللي ما تحتاجهمش. عاودي ولي الفيديو شوفيه كيفاش درت لكم التنظيمات تاع الملابس وطريقه فعاله. وكاع كي تبغي تخرجي الملابس غادي تخرجيهم في 10 دقائق، وهذه الطريقه مضمونه كما قالت لك بالتجريب، ماشي حاجه اللي اني نهدرها اللي ما كايناش، ولا اللي اني نهدرها سامعه بها ولا حاجه، بالتجريب. عندك الملابس راني هادره عليه في فيديو، تبغي تولي لا شوفيه. عندك الاشياء قلت لك اللي ما تحتاجيهاش. انا قلت لك الديكورات هذوما، الملابس اللي ما تحتاجيهمش صدقي ولا مدي ولا ديهم الاماكن اللي ما تقدريش، كيما نقول الصوالح اللي ما تحتاجيهمش بالتالي ما تخليهمش عندك في المنزل، سورتو الا كان عندك المنزل صغير وعندك صوالح بزاف. الحاجه الثانيه اللي ديريها انك ديري المنظمات واللي هي السلل، اللي هي اللي ما عندهاش لي زيليمون في الكوزينه، دير لي زيليمون، ولا ما قديتيش ديريهم ديري منظمات وكتبي فيهم الصوالح واللي ما تحتاجيهمش، كيما الروبويات اللي ما تحتاجيهمش كل يوم وكاع ديريهم في اماكن وين ما تشوفيهمش، يقلعوا لك ديجا النظر. كي تشوفي حاجه ما تحتاجيهاش وكاع ديجا هذه تاثر، غير بالنظر تاثر، بلا الدرداخ هذاك اللي يكون عندك كل يوم. حاجه اللي نوصيك بها تاني انك نقولوا سداريات اللي فيهم كوفري، هادوك سورتو لي زابارتمون الباطيمات، باش ما يدولكش البلاص عندك ديري فيه. والتنظيم هذا تاني عندك اللي عندها الاولاد صغار، عندها الالعاب بزاف في الدار، هادوك تاني يؤدوا الى الفوضى. اللي تخليهم يلعبوا، ما تحرميش اولادك من اللعب، تجبدي لهم عندهم وقت يلعبوا فيه، وعلميهم كيفاش يلموا صوالحهم. ديري لهم كل صندوق لمي فيه، قال بلي كي تكمل اللعب علميهم، ديري لهم نهار يومين 3 ايام وانتي تعلميهم كيفاش يلموا صوالحهم. ديجا هذه غادي يقلبوا لك الشغل، يلعبوا بهم ويردوهم في اماكنهم. هنا ننصح انك هذه العمليه ديريها ولو كان 10 دقائق يوميا، داخله في الروتين عندك. كل يوم ديري تنظيمات، وكل يوم كل يوم ديري ولو كان اون بارتي صغيره من الدار تاعك. هنا باسكو شوفي باش تقولي لي نديرها خطره واحده، ندير لو غران ميناج، ندير هادو الصوالح، هذيك خطا فاضح. خاطرش عليه غادي تكرهي. الحاجه الاولى غادي تتعبي، الحاجه الثانيه غادي تعيي، اش غادي ديري مجهود كبير، غادي ديري تجبدي كلشي ضربه واحده. هذه الطريقه تاع ديري ولو كان ربع ساعه ولا 10 دقائق يوميا، هذه غادي تخليك توالفي داك الروتين وتدخلي في كما قلت لك التنظيمات اليوميه، تولي لك عاده. الروتين يصنع العاده، والعاده تؤدي الى النجاح. انا هذه دائما نقولها، طبقي هادوما اللي قلت لك عليهم. وكما قلت لك الروتين تاع اي منزل، انا ما قدش نقول لك ديري هذا الروتين هو اللي منا، كل امراه تعرف الروتين اللي يوالم بالبيت تاعها. هذه دائما نقولها، اي امراه تعرف الروتين اللي يوالمها. واخيرا هنايا
ماذا بيك تشجعي باقي الافراد البيت تاعك على هذاك الروتين، على هذاك التنظيم. قال الزوج تاعك يقلع تينيسته ولا يقلع صباطه، يديه المكان المخصص ديريكت، ماشي انت تقولي ترفدي فيهم تزيدي تدي تعلميهم داك النظام، انت غادي تريحي. وهنا وصلنا لاخر الفيديو، درتها لكم خفيف ظريف، ان شاء الله يكون عجبكم، وشاركوني في التعليقات بموضوع اللي يهمكم واللي راكم باغي تسمعوه من عندي، وان شاء الله ينال اعجابكم وتستفادوا. اذا استفدتوا سورتو التنظيمات ان شاء الله غادي نديروها بكثره. الى اللقاء.